يعطيكم العافية، كيفكم؟ موجودين هلا نحن ببلدية عكا. طبعا مدينة عكا هي من أقدم المدن في التاريخ. موجودين مع رئيس البلدية، كنا باجتماع كثير مهم مع الأستاذ أبو أمير، بغنى عن تعريف أيوب القرة، وكثير معروف لكم السويرة. بعد انتهاء الاجتماع ما قدرنا نعمل بث مباشر داخل الاجتماع لأنه لأسباب تكنيكا. فمعكم الأستاذ أبو أمير، بده يحكي بتفاصيل بعض ما جرى من حديث. تفضل. أنا سعيد جدا إني خارج من جلسة مهمة كثير مع رئيس بلدية عكا المشهورة. عكا كانت أهم مدينة على فترة سوريا الكبرى، فيها ميناء وفيها مصالح، من أهم المدن في إسرائيل، وإلها تاريخ، أهم تاريخ في المنطقة. فأنا ما استنيت إنه يفتحوا المعبر، بدينا نفحص إمكانيات مساعدة السويدة. فنحن سنبادر قريب لفتح ميناء عكا يكون يخدم السويدة ومنطقة جنوب السوري، لأنه هذا الشيء مطلوب عند رئيس البلدية وفي المنطقة هون كلها، لأنه كان تاريخيا ميناء عكا أهم ميناء وقريب أكثر شيء للغرب لسوريا. ونحن اتفقنا من ناحية المبدأ إنه نعمل شيء اللي يحضر هذا الميناء لصالح سوريا واستقلالية سوريا. بعدين أمور أخرى اقتصادية مهمة وتعاون اقتصادي مع السويدة على الطريق. نحن ما بدنا نكشف حاليا أمور كثير اتفقنا عليها، ولكن نحن مع العمل الجدي والتحضيرات للاستقلالية. ما حدا بيقدر يغير إنه منطقة السويدة هي منطقة مهمة وإلها تاريخ كمان، والتعاون مع عكا هو فرض ومهم جدا. نحن على هذا الطريق، وإن شاء الله قريب تسمعوا بعد أخبار منيح. شكرا.